يا با عباك الوقت اللي انا عايشين فيه واحد ما يشوف les films westerns با، c'est grave با، قديم اكثر من اللازم. انا نحب les films westerns، نموت على les films westerns. انا تحلالي كي نكون نتفرج هكذا، تحلالي، نصيب متعه. انت مازلت صغير وليدي، انت ما تعرفش البنه تاع les films westerns. هذا طلع التلفزيون ولا دير شي حاجه، خلينا نتفرج يرحم بابك. شي تلفزيون جديد خلاص، تفرج وحدك. ايه با، خليني نشوف، يا ما غيرك انا نحلل فيك. لا، Prison Break دوك يبدا با. لا لا. علاش با؟ والله ماك شايفها Prison Break. سكوفيلد يهرب من الحبس. دوك نعيط la police يرفدوه. با اللحيه. والله ودو غير تخسرت انا وياك يا سامي، ولا ما نتسماش الجمعي. خليني نتفرج، خليني نتفرج، نخبطك في ال télécommande. انتك يعطيك الصحه، شفا عليها. هاني شافي، هاني شافي عليها، هاني شافي. مليح Prison Break، واش يدير؟ والله غير مليح. ها يا شيخ، هذيك التربية كيف دايرة، يخرجك من الفيلم، من الفيلم يخرجك يا محمد سيدي. يا واش تا خواف ولا هم يعقروا في طفل صغير قدامك؟ واش راك دير يا حالي؟ واش راك دير؟ تشرب في الماء دوك وقت الماء ولا تشرب الراجل؟ ياك كلينت ايستوود ولا بطلنا؟ كنت صغير كنت نعيط لك الطفل، ما هدرناش. نقول لك حاجة، ايستوود كون راني ثما كان هذو كيما راهم ثما كان حبطهم كي الذبان. كسر برك. شحال واعرة، فردقلو كاعينو. يا انت ثاني خليت وجهك هكذاك، c'est normal خليت وجهك للخباط. سكيفي سكيفي، جري على روحك، واش راك كنت تشوف الدبزه تاع لحقت لك. سكيفي كلينت، سكيفي خويا، سكيفي سكيفي. استعرب بك. هيا دوكا مخلاوك وحدك. هيا نوض دوكا، نوض نوض نوض، جري على روحك، ما تخليش روحك هكذاك راقد معرفخة. ايوا خويا، ايوا ايوا هكاك، نوض او ترقد. ارقد. هكذاك حبيبي، هكذا يما كيف بزقهم بالبتية. يا هيا هم خلاوك وحدك، هيا روح روح، شو كي تتسرسب على بالعقل، روح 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 قبل ما يجوا الاخرين. هيا دوكا مخلاوك وحدك، هيا سي سي مش عارف انا يجبدك ذا، روح روح قبل ما يجوا الاخرين، روح كلين، روح خويا، روح روح، ما تخليناش الخباطه تاع القلب صح. هيا منا منا كلينت ايستوود، منا خويا منا، هيا خف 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 يا حابس خف. انت تقول لك خف تاع الدار يا نعم جاوبوا. هيا انتم دوكا ما تنعلوش بليس، خليو السيد tranquille. انا لو بليس، انا لو بليس، انا لو بليس. هيا رامون، رامون يا ما كنتش عارف التلفزيون فيها كاع هاد les options. خلاص ساره بنتي، كملتي بهذه؟ خلاص ماما، هاكي زيدي هذه ديها معاك. شوية عليه ساره. ضربوه على بالك، ضربوه العديان، كان يخدم معاهم لاباس ماشي على الامور، ومن بعد داروا عليه، داروا عليه. شو كيف فسدوا له كاع وجهه، ياك عرفتوه شكون؟ واش راح نعرفوا فيه با سيدهم défiguré كاع. ولا غير كثروا صح الجمعية les agressions هاد الايامات، انت تعرفوا؟ اخي حالك انت تعرفوا، c'est normal نعرفوا، راني سقسي فيكم انتم est-ce que تعرفوه ولا لا؟ لا. بصح نقول لك بابا، ولا غير عملت مليح كي جبتو، دوك ندير له certificat يباسي هادو اللي ضربوه. يباسي؟ والله غير راكي غير تهضري وخلاص، ما بالكش كاع واش راكي تهضري. واش بال certificat يا مرا؟ هذا رامون، رامون بجمعته كاع كاع ما على بالهمش كاع به. كاع بيتي توك على بالهم بال certificat تاعك هذه، مسخري ولا؟ شكون رامون هذا الجمعي؟ كيفاش شكون رامون يا مريم؟ كيفاش شكون رامون؟ رامون تاع الفيلم pour une poignée دولار. ما واش؟ شكون هذا بابا؟ شكون هذا؟ يبقى هذا هو بطولة كلينت إيستوود. بابا بركة ما تمسخر، ولا غير صح، شكون هذا الراجل ومنين جبتو؟ جمعي قلنا ولقيت سيد وخلاص. ماشي انا اللي لقيته، هو اللي لقاني، كي حبيتو تفهموا. ها مال السيد خرج لي من التلفزيون. تلفزيون؟ ايه من التلفزيون، ما امنتوش ولا؟ c'est vrai l'image تاعو شابه وعشتي وكلش، بصح ما كنتش n'imaginer بلي خرج بني ادم انا في التلفزيون. ايوا. ايه تما راني نكذب انا. فطن فطن فطن. واش كلينت إيستوود؟ سلامات العافية. Mon nom est Joe. يا شت هاو قال ودوكا امنتو ولا ما امنتوش؟ ها؟ ها؟ يقول لك جو با، ما تفهمش العربية تاني با. جو في الفيلم يا الحابس، وما كان لا تكثر لي من les questions تاعك هذا، parce que تصرا لي déchirure دوكا في مخي، انا نروح نخدم. كلينت إيستوود، انا راهي عندي course الباب الواد، راني رايح. ها؟ Tu restes ici avec la famille, y a pas de problème. La prise est débranchée, Ramon, poignée de dollars, les copains qui tirent sur toi, y a pas. Hein? Tu es bien ici. تهلاو فيها ما ديروناش بهدايل. وانتي شوفي مع خالتك ما تبقاش تخلط بوعلام. ما تبقاش تخلط parce que السيد شوية طالع له الغاز يعود يقتلها تطيح روحنا في الدار. سيني الاوتوغراف. يسيني لك بنتي، يسيني لك. C'est ma fille وسام. قريتيها؟ Merci mon ami. صباح الخير. Bonjour. حط المقله direct فوق الطابله دوك يحرقها. انا ندير قهوة. C'est vrai que vous êtes venu directement de Hollywood? Vous connaissez Angelina Jolie? باش كي تعرفها؟ لوبيا مع صباح الله. رزقي l'examen تاع الصح. هذا الشيكولا مع كوبوي، شرع الله يبان كوبوي. حل الطاقة صراحة. Je vous en prie, monsieur, éteignez votre cigarette. Fumez nuit à votre santé. كيف يخسر فيا؟ ما عجبوش الحال. سارة، تعرفي وش قال شكسبير؟ وش قال؟ إنني أخاف من خوفك. خاف. Y a-t-il un saloon où on peut boire quelque chose de frais؟ قهوة عزوز، قهوة عزوز à votre service Joe. Let's go. Bye bye. بقى على خير. وش رايك زعما هو تاع الصحة؟ ها؟ بالك ماما، بصح ولا غير ماني فاهمة كاع واش يصرا في هاد الدار. حتى انا. واش قاده راك تسنى في الجمع يجي واقيل ياك؟ ما يبطاش دروك يجي. ما يبطاش، هاك جي تاعك حبيبنا. شكون هاد الكوبو اللي جبتو معاك؟ هذا صاحب بابا، صاحب بابا اسمه جو، واسمه الحقاني تاع الصح كلينت ايستوود. كلينت ايستوود تاع سينما ياك؟ ايوا، هو عمي عزوز بشحمه ولحمه وعظمه. كلينت ايستوود ياك. واش يكون لكم هذا؟ واش يكون الجمعي؟ واش يجيكم؟ نسيبكم فاميليا كان معاه في l'armée؟ حكاية طويلة عزوز، ما عنديش الوقت وما عنديش الكلمات باش نفهمك. نكرموه بالبين اخو، جابوها لي اليوم من الفيرما فريشكا، هاك اضرب فيها البينا. وشنو نقول له؟ ما يريحش في السمش، كاش ما يدوخ ولا ثاني كيديروا لنا التيكيات يقول لك عزوز كما ويبيع ولا جو يغلقوا لنا. ابن كلينت. C'est fort. Ah ouais, c'est très fort. يا خوا يا خوا، هربوا باراكودا. أوه باراكودا. عصر قهوة كما نعصرك. تصميم هاي معصوره اخو، هاي معصوره، هاي ليك هي كاع ثقيلة وخفيفة ومسكره وكلش. ويا باراكودا ولا يجيب لي اتاي كبير. باردة بدل. ما تقلقش ما تقلقش ما تقلقش، نعاود نعصر خويا بغا سخونة ان شاء الله. هذا واش ينفع معاهم؟ واه d'abord ما نشربش، اعطيني مارتينازي. خلاص مارتينازي لحبيبنا، مارتينازي bien serré ان شاء الله. Bien serré. وجيب معاك اتاي عزوز وخف روحك صاحبي. هاي مارتينازي، هاي مارتينازي. باش نحلها بنديرك ouvre bouteille. لا اخوك عندي vertige يا Attention. راني attentionné. Attention. ما نحمش ما نحمش العلالي. نعرف واحد دخل روحه ندم عليها. Dans ce monde, il y a deux sortes de gens, ceux qui boivent et ceux qui crèvent. Bois. عزوز اعطيني اتاي خويا، راك باغي يقتلني ولا كيف هضروك؟ C'est pas bien de ne pas payer. حاب تعطيها؟ خلص خلص. عندك طاس البن، قهوة، مارتينازي واتاي كبير. خلص خلص راسك. يا خويا سامحني، جبت لك ربي، سامحني. فهمه. كيفاش يقولوا يعطيك الصحة في الفيلم تاع كوبوي؟ خويا كلينت ايستوود والله يعطيك ما تمنى، بارك الله فيك، الله يرحم الكرش اللي جابتك خو، les hommes ياه. وانا بلا ما تقرص، واش تحب نشرب نشرب خويا. ندير كارو. انا حبستو في عام اللي فات، الحلقة اللي فاتت. ماشي مليح للصحة الدخان، les fistules. Bon، شو هذه تخليطه جزائرية باش ما تقولش راني نتريشي ولا، normal normal. دوك نعطيك ليك تخلطتها بالماريكانيه على حساب كوستوك باش ما تقولش راهو يتريشي. هياك تخلط ولا تقعد؟ انا اليوم رابحك رابحك. نكوبي وتتسربيه. ايوه، ارشم. هذه الاولى، هذه الزوجة خويا. شو انت بابا تريسكي حياتك على بالك. وليدي، les cow-boys خدمتهم هذه هي، يريسكيو حياتهم. وبكا ما تخلط، روح خليني نلعب مع السيد عشان نكونسونطري في روحي. عندي بزاف ما لعبتش الروندا، مانيش حابو يربحني في داري. Voilà، Je dois partir, j'ai un compte à régler. Tu es fou, Clint. Tu sais, s'il t'attrape Ramon, il te tue. Je dois rétablir la paix dans le Far West. Pour une poignée de dinars, tu risques ta vie. Déjà دي ما يصرى. بدل دور على taxieur تاع الكاليش. ماشي خير. دولار ماشي دينار. إيه، على بالو على بالو، انا كي نهضر معاه يفهمني مليح هو. واش جبت له ثاني تاه؟ هادي نقص شوية risque. شنو هذه؟ Gilet pare-balles. Gilet pare-balles، gilet pare-balles اللي كلين تيسيوت. انت مريض. هادي رصاصة ما تجوز. ما كاينش كيف هذه يقبلها هو كاع. هذه نحيها من بالك parce que السيد يحب يقابل العباد، هو يقابلهم هكذا الراس في الراس، ما يتريشيش. أو. Bien sûr ما يتريشيش. J'aime les gens intelligents. Bonne idée, petit. Ah ouais، عجباتك gilet pare يا خويا؟ واش نقول لك، بدلتها، ماكش كيما بكري. Normal، الريح ما يقيسكش. غير ما يكليساتش. ريح ما يكيفسكش. غير ما يكليساتش. هيا خلاص دوك بركة ما تسعر، هيا خلاص، هيا فرات، هيا بركة ما تدسر فيها، هيا امشي امشي. عباك كنت تقعد معنا هنا تتعلم مليح العربية كلين. هيا نكملوا. سربي سربي. Ramon, il m'a retrouvé. Ça va suffire pour vivre un petit bout de temps. Non, te casse pas la tête. C'est la frontière. Casse pas la tête. Possible et partez le plus. على بو على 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 تخلعنا في السيد هكذا. هيا طفي علينا التلفزيون يرحم بابك. ما نطفيش، راني نستنى في الفيلم تاعي. يابا. ها. صوت العواد. ايه، صوت العواد. هاي خالتك بو على من نهضر معاها، هي شحال التلفزيون. في ال jardin. ايه. ال jardin. ايه. Viens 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 viens. بوعلام، viens وليدي. هيا. حلوة حلوه. Tous morts. C'est un vrai massacre. Tu as fini de jouer l'intelligent. Inutile de te cacher, l'Américain. خالتي بوعلام، واش درت لها يا قتال يا مجرم؟ بابا سني، ماما سني، الحمد لله ما ماتتش. صراحة برك، جيبي لي الماء زربي. صراحة برك، ها صراحة برك، خسارة كانوا مضرب فور. رامون، عسلامة، واش راكم؟ لاباس؟ بخير؟ جمعي، أنا اللي مضرني نشوفك في les films وكذا. بيناتنا نقول لك في الحقيقة أنت حقار fort، بصح كي صرات لي هذه دخلت في قلبي. Où est l'Américain؟ Tu vas me le payer très cher, toi. غير ما عندناش أمريكا احنا هنا، ما قلتولوش وش ورا الأمريكا؟ ما عندنا حتى أمريكا احنا هنا. هنا مع une famille algérienne، احنا جزائريين خويا، ما كان حتى امريكا في دارنا. تحب نروح نجيب لك livret famille؟ نجيب لك livret famille normal. Sors ton revolver, l'Algérien. نعم. قال لك جبد الكابوس بابا. ما عنديش، عندناش حنا هنا كوابس، حنا خاطينا العنف، فاميليا انتيك كذا la classe. Quand des hommes sont face à face, Eh. l'un avec un fusil et l'autre avec un revolver, l'homme au revolver est un homme mort. والله Tu es un homme mort, papa. Adios, amigo. ماما رايحين يقتلوا بابا. جمعي جمعي ما تخافش منه، على بالك راهو غير يهف برك. الجمعي مريم انت ما تعرفيش مليح رامون هذا يقتل sans pitié. سامي روح روح وليدي، راح تخلط. روح وليدي روح. مريم إلا تير عليا وقتلني عرفي بلي هذا مكتوبي. المهم انتم تهلاو في بعضكم بعض. Laisse-le, Ramon. C'est moi que tu cherches. T'es un homme mort, l'américain. دخل في روحك انت شو دوكا على دخل في روحك خويا، على كنت مكونسونطري محشوب رايح نضيه بحبه بين العينين، الرحمة تعاود تخرج دوك. دخل في روحك. Prenez-le. Et tenez à ce qu'il reste en vie. حق الرجال. Merci les Djemaï, je ne vous oublierai jamais. لا مزية كلينت، ربي يقدرك عليهم. جمعي دوك يقتلوه يا جمعي. علاه ماما راني مقلقة بزاف عليه. ربي معاه. واش حابين نديرو؟ ما تقلقوش عليا، انا الحمد لله راني بخير. ها شكون هضر عليك؟ شكون هضر عليك تيا؟ انا بنادم هذا غير شفتو عرفتو مهبول، كيفاه يروح للموت برجليه. يسلكها ربي مريم، يسلكها ربي. على بالك ماما ولا غير دوك يقتلوه. En plus مسكين مازال même pas ما براش مليح. وهذاك رامون هذاك على بالك هذاك قلبه قاسح، هذاك بنادم هذاك والو يفيزي يمحينك، يضرب غير القلب. يا لطيف. شوف شوفي خالتك مسكينه كيفاش دار لها راسها. شوف ماشي تقول حبه كنطالو ماشي طايبه. وعجبك الحال نتايا شبه للشر، الله يحفظ ويستر. واش بيكم هادي عمرها ما صارت في لي في ماستر كليتيستو دا jamais يموت. هذيك على خاطر jamais تلاقى مع هذا رامون هذه، بصح كيما هنا ما نظنش يسلك. De la main qui tremble. هذا خرطي، هذا فين عنده؟ خرطي، السيد مصباح هو هبلو بالرصاص، ما حبش يطيح. قلبك قاسي تايا. هذاك الحجاب اللي مديته له هو اللي راهو ساطرو. زاد البعلة متأمن بالحجاب سامي. واش من حجاب؟ قال له حجاب، زاك تأمني بلا حجاب. لقد عرفت شيئا واحدا، هو أنني لا أعرف شيئا. هذا وين عرفت؟ الناس كاع على بالها. ما نظنش. ماما بصح كيما دركا ما عندوش كاع سلك، غير الا ربي سلكو. ما نظنش يعيش، ما نظنش. C'est l'idée de Samy. Quand deux hommes se trouvent face à face, l'un avec un fusil, l'autre avec un revolver, l'homme au revolver est un homme mort. صحيت الفحل تاعي، شفتو؟ وترنك سامي هو اللي سلك كلينت ايستوود. تستعرفيه؟ تمام كلينت ايستوود ذكروا غير بالخير، ما تنساش خيره. وليدي هذه أول مرة راك درت هدا في حياتك. فرحان بك وليدي. جابها له سيدي ربي. شح. اللي يدير الشر يصيب الشر. Voilà. بالك بالك. وحده في البالكون. بالك. مش وراك طلع راسك. بابا المرة هذه خلاص. الله يرحمه. دور دور. المرة هذه ما طفي طفي ولا ما نشوفش كي يموت، ما نشوفش. دور. طفي طفي. Adiós amigo. جمعي واش درت؟ ها؟ كسرنا التلفزيون. نخليو الراجل يموت ولا؟ plus de mal à se procurer de la nourriture. يا با، نحينا هذا، خلينا نشوفو Prison Break. مش ما كاش، زعما نشوفوا في شريط تاع الحيوانات، شريط تاع الحيوانات مليح وليدي، تتعلم. شوف يا الطبيعه، تمتع بالحيوانات، تمتع. غير Prison Break، غير العنف العنف العنف. قلنا خلاص les films تاع العنف، دوك في الدار ما كاش، نقعدوا هكذا فيها راحة البال، كان لا رصاص لا خلايع. با نشوف انا سبع يجي مغزالة تقول لي الفن طبيعة. سبع يجري مور غزاله فيها فن. شوف الجريه، شوف كيف تمتع، خلينا نتبعوها.